ريال مدريد وبرشلونة في نهائي كأس السوبر الأسباني في الرياض. اوكي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا شباب؟ رجعت لكم مقطع جديد. اليوم راح نتكلم عن نهائي كأس السوبر الأسباني بين الريال والبرشا. هذه المباراة المجنونة اللي هي أساسا كلاسيكو الأرض، فما بالك إنها تكون أيضا نهائي كأس السوبر الأسباني. هذه المباراة المجنونة هي راح تكون موضوع مقطعنا لليوم. بداية هذه المباراة راح تكون في 15 يناير 2023 في تمام الساعة 10 مساء بتوقيت المملكة العربية السعودية على ملعب الملك فهد الدولي في الرياض. في آخر 5 مواجهات بين الفريقين فاز ريال مدريد في 3 منها، أما برشلونة فاز في 2 ولم يحضر التعادل في ولا مرة في آخر 5 مواجهات. في مواجهة من هذه المواجهات كانت في كأس السوبر الإسباني أيضا تقريبا قبل سنة في 12 يناير 2022 فاز ريال مدريد 3-2. فهل ينتقم برشلونة على هذه المباراة ولا ريال مدريد يزودها على برشلونة؟ طبعا ريال مدريد وصل للنهائي بعد فوزه على فالنسيا بعد التعادل الإيجابي 1-1. لجأوا إلى ركلات الترجيح وانتصر ريال مدريد 4-3. طبعا المباراة ما كانت سهلة على ريال مدريد، ولكن في النهاية ريال مدريد فاز على فالنسيا ووصل إلى نهائي كأس السوبر الأسباني. بالنسبة لبرشلونة فبرشلونة وصل للنهائي بنفس الطريقة تقريبا بعد التعادل الإيجابي مع ريال بيتيس، والتجوا إلى ركلات الترجيح وانتصر فيها برشلونة 4-2 ووصل إلى نهائي كأس السوبر الأسباني ليواجه ريال مدريد. تخيل معايا إنه أكثر نادي حقق هذه البطولة هو برشلونة 13 مرة. طيب شيء عادي يعني، ما هو صادم، ما في مشكلة. مين بعده؟ ريال مدريد. كم بطولة؟ 12 بطولة. فرق بينهم بطولة واحدة بس. بطولة واحدة حتغير كل شيء. برشلونة لو فاز يصير 14 ويبعد عن ريال مدريد. ريال مدريد لو فاز يصير 13 ويتعادل مع برشلونة، وصاروا هم الاثنين أكثر ناديا تحقيقا لهذه البطولة، وخلاص المنافسة تولع، هي مولع أساسا. أما برشلونة كان وصيف في 11 مرة، ريال مدريد كان وصيف في 5 مرات. يعني برشلونة الوصيف 11 مرة. 11 مرة كان يديه يحقق لقب هذه البطولة، كيف ما حققها في 11 مرة هذه كلها؟ ما أعرف. وبس هذا مقطعنا بشكل كامل، إن شاء الله تكون استمتعت بالمقطع. لا تنسى اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيه عشان يوصلك كل جديد، والتعليق المحفز والنشر في كل مكان. وشكرا للمشاهدة، ومع ألف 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 سلامة.